إيش معنى اجتمعتوا على قضية رئاسة مجلس الأمة كنواب؟ الناس يقولون كانوا متوقعين منكم إثارة الملفات، تنظيم الأولويات باحتياجات الناس والملفات اللي وعدتوا الناس فيها في الانتخابات، لكن صار موضوعكم وهو موضوع الرئاسة. ردك وتعليقك على هذا الكلام. أنا ردي إلا لا نفقد البوصلة. الشعب الكويتي أدى ما عليه، ونقول له كثر الله ألف خيرك. يعني حققوا تغيير، وهذا التغيير رسالة للحكومة، زي رسالة للمجلس السابق. الأداء الحكومي ما كان يعجب الناس، أداء مجلس الأمة ما يعجب الناس. اليوم عندنا خطوات إصلاحية، وهذا كلام مو أنا أقوله، هذا كلام استشعرناه. ال50 نائب اللي نجحوا قبل 5 أيام كلهم عاشوا هذه الحالة، بأن الناس ترغب في التغيير وترغب في الإصلاح. احنا مؤسسة تشريعية ابو حمد، صحيح. مفتاح الإصلاح في المؤسسة التشريعية رئاسة مجلس الأمة. ليش؟ هو إدارة جلسات. لا، إدارة جلسات. رئاسة مجلس الأمة خرجت عن مفهوم إدارة الجلسات. شلون؟ رئاسة مجلس الأمة فوضت بصلاحيات غير مسبوقة، أنا بالنسبة لي مخالفة للدستور. قضية أن رئيس مجلس الأمة يتحكم في أولويات المجلس. احنا نقولها اليوم أولويات، فرضا وضعنا أفضل الأولويات في ظل المادة 43 مكرر من اللائحة الداخلية اللي تم تعديلها في مجلس 2013. نعم، في 2013 لا يملك ال50 نائب أن يحدد أولوياته، القرار بيد رئيس المجلس. هل هذا يجوز؟ لا، كان في لجنة الأولويات في لجنة الأولويات، وهي من حددت هذه ولجنة الأمور. الأولويات صلاحياتها النهائية عند رئيس المجلس. فبالتالي إذا أردنا أن تكون هذه الأولويات فعلا أولويات مستحقة، أولويات يجب أن تكون على المسار الصحيح، أولا يجب أن نقوم أداء رئاسة المجلس. هذه أولا. لا، شلون يعطلها أبو مهدي؟ شلون يعطلها بقراره. ايه أولوية، أو أن النواب، أو أن حتى في التدرج التاريخي لتقديم الطلبات أو التقارير المنجزة في اللجان المختصة. أعطيك مثال، أن في أولوية أخذت رقم 10، يستطيع رئيس المجلس أن نخليها 100. والعكس صحيح، أن قضية بس دور مكتب المجلس هني وياه. مكتب المجلس ورئيس مكتب المجلس هو رئيس مجلس الأمة. بس مكتب المجلس والمادة 43 رئيس اللجنة التشريعية، رئيس اللجنة المالية، الآخرين موجودين وياه بالتصويت. نعم، ولكن التفويض النهائي بحسب المادة المعدلة السيئة تعطي كل هذه الصلاحية لرئيس مجلس الأمة. رئاسة مجلس الأمة تتحكم في وأد الاستجوابات، تتحكم في فلترة الأسئلة البرلمانية. بس هذا ما يصير بالتصويت. يعني إعاقة للتشريع وإعاقة للرقابة. نعم مهدي، مثلا اليوم أنت تتكلم عن استجواب، بالنهاية التصويت من خلال المجلس. نعم. أن يتم شطبة ولا أن يتم إحالته للتشريعية ولا غيره من خلال تصويت الأعضاء. لا، تأثير مجلس الأمة يظل باقي في هذا الموضوع. الأسئلة البرلمانية يا أخي، سؤال برلماني من حق رئيس مجلس الأمة أو مكتب المجلس. حتى مكتب المجلس ما يملك هذه الصلاحية. أي قرار في مجلس الأمة لا يمتلكه إلا المجلس، التصويت النهائي لأعضاء مجلس الأمة، أي قرار من القرارات. نعم. فبالتالي قضية التفويضات هذه بدع سياسية برلمانية أسسوها المجالس السابقة، المجلسين السابقين سيئي الذكر عند أهل الكويت جميعا. فبالتالي هذا المسار يجب أن يعدل. نعم. وإذا كان الأخ مرزوق الغانم كان يعني على قناعة بأن هذا يعطل الأداء البرلماني الصحيح، كان 7 سنوات على دفة الرئاسة كان عدلها. ولذلك احنا نبي نعدل هذا المسار.